السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المتابعين. هذا الفيديو إن شاء الله سنتعرف على حل مشكلة تقع في أدوب أفتر إفكتس. بالنسبة للأشخاص الذين يستعملون أدوب أفتر إفكتس يجدون هذه المشكلة فلا يعرفون الحل. إن شاء الله سنتعرف على الحل جميعا، فتابع الفيديو. نقوم بفتح أدوب أفتر إفكتس، نضع عمل جديد. لاحظ نجد هذه الكلمة refresh disabled. هذه المشكلة بسيطة عزيزي، فلا يظهر لك أي شيء في الشاشة. نقوم بالتجربة على مجلد. فالبعض يظن أن المشكلة في كارت الشاشة أو المشكلة في أدوب أفتر إفكتس، فيقوم بإعادة تثبيتها من جديد. ستقوم بإطفاء مفتاح الأحرف الكبيرة في الكلافي، سيظهر لك المجلد وستختفي المشكلة. فالمشكلة بسيطة جدا. لا تنسى الاشتراك في القناة، وأي استفسار زورني على موقع الانستغرام الهروال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.